بص يا رعد، عايزاك تسمع الكلام يا حبيبي عشان تفهم. انا بنصحك لوجه الله، بنصحك لوجه الله، بتعمل كده ليه؟ انا عايز نتكلم، نتحاور مع بعض، حوار مؤدب، ناس مؤدبين، حوار. ايه اللي ايه هو ده؟ ايه هو ده؟ نتكلم مع بعضينا كده، فيس تو فيس. بلاش قلة ادب كده وشوطنة. انا لما اتكلم معاك تبقى مؤدب، تبقى ابن ناس. سامعني؟